السلام عليكم، انا لك هذا من صوتك لاوتش مبين. حتشوف تحشيش، حتشوف ترى، ها؟ يلا. والله. والله حتشوف، انا اقول لك هو هواي يسوي تقديمات على الكلانات، بس التحشيش لا اكثر، بس ولد اذا اجى صدق يعني ونسى. خليه يونسنا، يلا. اشوف اليوم راح اقدم على clan حسوني، okay؟ واحد يتواجه، شنو نسوي؟ تفزع له خطيه. وقف. ها؟ يا زعلان. clan شريف. okay، اثنين قدامك، شنو تسوي؟ تذب سموكات وراها. حلو. تنسى ملابسك. حلو. وتوش عليهم مباشرة، aim ك على الاول واضرب عليه. الله، حلو. aim ك على الثاني واضرب عليه. ويلي. بس خلينا عاجل لا شقك شق. بوم peace. okay، واحد يضرب عليك على المباشرة، تقضي لهم وتصلخ راسه. والله معدل. وحتى لو العراق كله يضرب عليك، اهم شيء ال finish. والله معدل. okay، ناس قدامك وانت كاظ الاسلوب، شنو تسوي؟ دق لهم موطه. السلام عليكم، انا اشوف اليوم راح ابلاغ، نسوي ابلاغ على الفيديو، مو ردة فعل.